عليكم، مرحبا بكم معايا في وصفه جديده على قناتي. اليوم ان شاء الله غادي نحضر معكم بيتزا بعجينه قطنيه بالصلصه بيضاء، اي صلصه البيشاميل. ان شاء الله تجربوها واكيد غتعجبكم، سهله وكتجي اكثر من رائعه، كتستحق التجربه. بالنسبه للمقادير ديال العجين، عندي 300 غرام ديال الدقيق الابيض نوع ممتاز ديال الحلويات. غنضيف 2 معالق كبار ديال الحليب المجفف، معلقه ديال السكر ومعلقه صغيره او نص معلقه صغيره ديال الملحه، ومعلقه كبيره ديال الخميره الفوريه، وجوج معالق ديال زيت الزيتون، 2 معالق كبار. عاد نزيد الماء دافي. بالنسبه للماء، الا ما كانش الحليب المجفف متوفر غادي نقدروا نستغناو عليه، وعوض الحليب المجفف غنعملوا حليب. من بعد ما دخلت الزيت مزيان في الدقيق غادي نضيف ماء دافي وغادي نخليها تعجن مزيان حتى نحصل على عجين رطب. ضروري تكون رطبه بزاف باش تجي لينا يعني البيتزا رطبه، ضروري خص يكون العجين كتلصق في اليد. وحصلت على هاد العجين كيف كتشوفوا كتلصق في اليد، رطبه بزاف. حنا كنعرفوا البيتزا هي العجين ماشي الحشوه. الحشوه دائما كتبقى اختياريه، يعني من بين اسرار نجاح البيتزا ضروري خص العجين تكون رطبه بزاف ونخليوها ترتاح. قد ما ارتاحت كانت احسن. وضروري الفران يكون سخون بزاف. عاد ندخلوا ليها البيتزا. هادو هما الاسرار ديال النجاح ديالها. غادي نغطي عليها ونخليها ترتاح مزيان. وهاد العجينه ديالي خمرات، غادي نحيد ليها الهواء. وغادي نرش سطح العمل الدقيق باش ما تلصقش لينا حيت رطبه بزاف. بسم الله. وغادي نطلقها رقيقه، ضروري نرقوها حيت فيها خميره باقي غادي تنتفخ شويه، في الفران. وغادي نرقوها وغادي نوضعها في الصينيه ديال الفران اللي فرشت بورق سيلفوليزي في الفران. بسم الله. كيف كتشوفوا طلقت البيتزا مزيان باش تجي لي رقيقه. غادي نتقلها بالفرشي. وهنايا عندي الصلصه البيضاء او صلصه البيشاميل اللي سبق لي حضرتها في القناه ديالي. كنحتاجوا ليها معلقه كبيره ديال الزبده، معلقه كبيره ديال الدقيق. كندوبوا الزبده وكنضيفوا عليه معلقه ديال الدقيق. من بعد كنضيفوا كاس صغير ديال الحليب وكاس صغير ديال القشده السائله ديال الطهي، القليل من الابزار او الفلفل الاسود، والقليل من الملحه. وهي باقا سخونه غادي نضيف عليها شويه ديال الجبن المحكوك. غادي نخلي الجبن يذوب وغادي نتقلب البيتزا ديالي مزيان.
وغادي نوضع الصلصه البيضاء او صلصه البيشاميل. غادي نوزعها على البيتزا كامله. غادي نوضع القليل من الزعتر. هذه الحشوه دائما كتبقى اختياريه. فلفل، فلفل الالوان، الزيتون، عندي الثوم، وعندي الجبن محكوك. انا عندي غير الجبن الاحمر، الا عندكم موتزاريلا احسن. يعني انا دائما كنخلط الجبن الاحمر مع جبن موتزاريلا، ولكن حاليا ما متوفرش عندي الموتزاريلا. غادي نعمل غير الجبن الاحمر. وغادي نوضع القليل من الفلفل، الزيتون، والثوم ديال الزيت. اكيد غادي نصفيه من الزيت. وغادي ندخليها للفران. كيف قلت قبيله، ضروري الفران يكون سخون بزاف. انا شعلته قبيله باش دغيا كطيب لينا وكتبقى رطبه، يعني ما كتبقاش في الفران ورده بزاف باش ما تقصحش. عاد يعني غندخلها للفران مشعول غير من تحت. عاد نضيف الفرماج المحكوك من الفوق ونشعل ليها شويه من الفوق حتى يذوب لنا الفرماج، وتشوفوا الشكل النهائي ديالها ان شاء الله. وهذا هو الشكل النهائي ديال بيتزا بالصلصه البيضاء بعجينه قطنيه وبمذاق رائع، كتستحق التجربه. كنتمنى ان شاء الله تجربوها واكيد غتعجبكم. ملي عجبكم الفيديو ما تنساوش الضغط على زر الاعجاب والمشاركه في القناه ديالي الا كنتم جداد. مرحبا بالجميع، الى فيديو اخر ووصفه اخرى ان شاء الله. دمتم في امان الله. السلام عليكم.